صباح النور، صباح الخير، ان شاء الله نهاركم زين. مشيت هكا خرجنا للبرا من البلاد، مشيت للفلاحة وين الزيتون وين الخضار وين الدنيا بالحقة والماء ما شاء الله. عماد الاقتصاد التونسي بصراحة هو الفلاحة، ما عادش فيها اقتصادنا يلزم يقوم على الفلاحة في المستقبل. مشيت روحت مبهورة. شوفوا الماء ما شاء الله، الجوابي اسمها الجابي هذه ماء حاجة ما شاء الله يا رب. الدنيا المطر ما فماش وتحس الدنيا خضار وبرك الله. معليش خاطر يعتمدوا على الآبار. هذا هو البير هذا يجبد الماء يخرج من الأرض. هذه القصر شوفوا الدنيا كيش خضرة محلاها، بالرغم راهو زمة معناها عام جفاف. تلقى البصل موجود، هذاك المشيات اللي مازالت متحولتش، تلقى اللفت، تلقى السفنارية، تلقى المسطورة اللي هي الشوش. انا باش نصور بارتي صغيرة. لهنا زاد المرشان، لهنا جسمه يا ربي زريعة الكتان، لهنا المسطورة، لهنا السلك عامينو. شوفوا ما شاء الله يبدا حوار كبيرة، وفما برشا أحوال مهمين مازال ما نبتوش. ولهنا عنا الجربانة، شوفوا ما شاء الله هذه الجربانة. باش نوريكم، نركز على الجربانة الحبوب، شوف محلاها ديك الكل هالجربانة. شوف ريتو يدخل لها العصفور يبدا ياكل فيها، يعملوا لها كالفزاعات هذوك ما تشوفوا فيه، ما همش معناتها عباد بالحق، عاملين فزاعات باش يخاف منهم العصفور. هذيك الكل هالجربانة. واللي من الاخر بالكل هذيك في بالي عاملينها فول، ومن هنا يعملوا مربين معزات يعملوا لهم العلفة متاعهم في عوض باش يشرين، بما انها غالية العلفة وقتنا هذا. شنو يعملوا؟ يغرسوا العلف اللي هي شو اسمها انا الفصة ولا قصيبة ولا هذه شو اسمها. شوفوا يعملوا بها صور متاع المسطورة كي من هكا، وهذيك الكل تبدأ هوني قطرة ويعملوها واحد علفة متاع معزات. الدنيا جفاف وهما عندهم خضار ما شاء الله وياكلوا، وكيف يكملوها يغيبوا عليها ايامات هكا مدة اسبوع هكاك، ويبدو يسقوا فيها بالماء اللي تزيد ترجع تقوى. ومنعرفش فما يمكن ياكلوها مرتين ثلاثة، ومن بعد ما ياكلوها يوقفوا عليها ويحصدوها تولي كالقرط الشايح هذاك اللي يبيعوا فيها بير. ولهنا الزيتونة وما أدراك ما الزيتونة. معلش أنا بالحق اتأكدت اللي عماد الاقتصاد هو الفلاحة والماء. إذا كان عباد باش تحتاج وتطلب خدمة ونحب نخدم ونحب وظيفة ونحب، ما عادش فيها تونس بصراحة. لو كانت تسخر لهم آبار وتعطي أراضي، لك ثم أراضي دولية هاملة لا من معتني بها، الزيتون متاعها شي حميت أعطاها للشباب، حتى كل واحد 2 قطارات 3 قطارات ومعاهم بير كيف ما تشوفوا كما وريتكم. شوفوا ما شاء الله الدنيا كيفاش تولي. الفلاح هذاك شنو باش يستفيد من الزيتونة، باش يستفيد من شوف جلبانة كي من هك، باش يستفيد من الفول، باش يستفيد من علفة اللي باش يربي 5 6 حتى 5 6 نعجات بركة، يستفيد علفتهم موجودة عنده من غير ما يشريها.
ويستفيد من الزيتونة كما قلت لكم. يغرس الحمص، ها باش نوريكم. ربي يبارك ويزيد، وربي ان شاء الله يقوم في صحته، وربي يعطيه صحة بدنه. اللي هو بابا هو مولا الفلاحة. هذا لهنا وصلت لكم بالفول. هنا الفول، هاو الفول. شوفوا بدا يعمل في وينو بدا يعمل في القرن. هذا كله فول. حتى اذا كان الفلاح مش قادر معناه يعمل صابة يبيع منها، وفي الاخر بكل هذيك الارض الحمراء هذيك ها باش نوصل لها، عاملينها واحد باش يعملوها حمص او باش يزرعوها حمص. شوفوا الارض ما شاء الله ناقصه، راهي مازالت ما تغرستش. شوفوا محلاه، شوفوا محلاه بالحق. تشرح والله العظيم. يا ننصح كل، انا واحده منهم، ننصح الشباب دوروا للفلاحه، خموا في الفلاحه بالحق. امشوا احتجوا على الدوله تشجعكم على ابار، وتشجعكم تعطيكم الاراضي الفلاحيه. اذا كان حتى يا ربي رمزوز قطارات والله يعيشوك لباس. تصور من المشاريع اللي باش تجري عليها وتندب عليها 700 و500 ومليون في الحاكم. وشوف ربي وقتنا هذا مازلت توصلها ولا ما توصلهاش. خمم في الفلاح، شوف تلقى اللوزة، تلقى الزيتونة، تلقى الكرموسة، تلقى الهندي، ايه الهندي، تلقى الجلبانة، تلقى الفول، تلقى الحمص، تلقى الزيت ما شاء الله. والزيت ما أدراك من الزيت للتصدير. خموا في الفلاحة. أنا نصيحتي ليكم، أنا بصراحة والله العظيم هو بابا اللي كاسب اللي وريتوكم البير هذا والفلاحة هذه بتاع بابا. ربي يبارك له، ربي يقوم في صحته. أنا عندي أرضي ما فيهاش واحد، ما عنديش ماء. علاش عجبتني فكرة البير بصراحة، حاجة روعة. وكنت عندي برشا ما جيتش لدار بابا. كي جيت الجلبانة هذه ما خليتها معناها مازال دوب، ما سمعت اللي هما غرسوها. جيت نلقاها ما شاء الله. يا ربي يبارك له، وربي ان شاء الله يقوم في صحته، وربي يعطيه ما يتمنى. ان شاء الله يلحقها عقب عمر، ان شاء الله يزور بها بمكة. يا ربي ادعوا له دعوة خير الصباح. الحق حاجة واو. ربي يبارك ويزيد، يا ربي يبارك ويزيد. التجئوا للفلاحة، التجئوا، نصيحتي لكم التجئوا للفلاحة. ريتو ربطة سلك تاخذها بدينار ورقتين. هاي تجي لهنا عندك فلاحة، تنحي كعبة، تنحي لك ربطة. شوف كعبة تنحيها. شوف الثوم، هذا الثوم اللي ناخده فيه 5 روس. تمشي توزن في السوق تشتري 5 روس يحسبهم لك بالحق. فما برشا احواض مصورتهم لكمش مازالوا مش نابتين. وهذاك الزيتون صغير هاوين غارسينه تو، معناه عمال يكمل ويغرس ويكبر في المشروع. شوف محيا الخضار. شوفوا ربي ان شاء الله يودكم الناس الكل كيف ما انا فرحانه لبابا. ان شاء الله تفرحوا به الناس الكل، ان شاء الله تخموا بالحق في الفلاحه وتعتمدوا على الفلاحه في المستقبل. خليكم في امان الله وبسلامه، وان شاء الله يكون عندكم مشاريع خير واحلى.